من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس. مختصر دعاء كبرى ذات تبكت آسف أهلها الله وآلك يحتكي في قلبي الله يرحمني بالقرآن العظيم آمين. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة آمين. اللهم ذكرني منه ما نسيت آمين. وعلمني منه ما جهلت آمين. وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار آمين. واجعله لي حجة يا رب العالمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا منهم اللهم اجعلنا صدق الله ولا